السلام عليكم. كما كنت وعدتكم من قبل، جبت لكم اليوم فيديو اللي فيه غنشرح لكم على كيفاش ممكن نكتبوا برودكسيون اكريت واعره باش نقدروا نجيبوا مزيان في الجهه في ريجيونال. Alors, commençons par le commencement et je vais vous expliquer une chose très importante, ce qui est la structure de votre production écrite. اللي بغيت نقول لكم زعما خصنا اول حاجه اللي مهمه هي كيفاش الشكل ديال البرودكسيون ديال ليكري ديالكم. البرودكسيون ديال ليكري ديالكم خصها تكون كيما في بحال هاد ليكزامبل اللي تتشوفوا دابا. عندنا كنخليو لا لينيا في البرودكسيون في الانترودكسيون. عاوتاني فاش تندوزو لو كور دو لا برودكسيون كنخليو لا لينيا، وعاوتاني في لا سانتيز لا كونكلوزيون كنخليو لا لينيا باش كتعطي منظر زوين. زائد واحد الحاجه، لي مو كلي كنحاولوا نسطروا عليهم ولا نكتبوهم بلون مغاير، لي مو بحال اللي كيبينوا لنا الشكل ديال لو بلوز امبورطون ديال لا برودكسيون ديالنا. alors اول حاجه واللي هي مهمه تعرفوها هي ان البرودكسيون اكريت ولا بد كتبدا بالانترودكسيون اللي هي المقدمه بالعربيه. مقدمه اللي ممكن نديروا فيها يا اما التعريف يا اما ميزون سيتوياسيون بارابور افيك لوفر ولا لو تكست اللي عطاوكم في ليكزام، اللي خصكم ديروا بها مقدمه كتقادوا الافكار. وكاينين طرق اخرين كثر. المهم انا اليوم درت لكم واحد الطريقه اللي هي ما هي تعريف، ما هي ميزون سيتوياسيون افيك لوفر، باش حتى الا ما كنتيش قاري لوفر ولا ما عندكش باجاج غتقول لي كيفاش انا ممكن نعرف لي ديفينيسيون ديال بزاف ديال الحوايج، راه شويه صعيبه. داكشي باش درت لكم اليوم هاد الطريقه اللي هي سهله. وكما كتشوف داكشي اللي درت لكم بالفلوريسون، هذاكشي هو الحاجه مهمه اللي ممكن تستعملها في بزاف ديال لي برودكسيون د ليكري اللي كيما نقولوا ممكن تستعملها في اي موضوع يكون بالحق نيجاتيف. الوغ نقرا لكم لانترودكسيون، خليت لا لينيا بطبيعه الحال. والسوجي ديالنا كنهضروا على l'ignorance en rapport avec les crimes. هذا هو السوجي ديالنا. Pour l'introduction, نقراها. L'ignorance est l'un des grands fléaux qui frappe la majorité des sociétés attardées et les pousse à baigner dans une obscurité totale et à récolter par la suite tous les problèmes menant aux prisons. غتقول لي فين هو الكاستيون علاش غنبني البرودكسيون ديالي؟ غنقول لك بلا راه ما مهماش بزاف انك دير كاستيون. المهم هو انك تكون دير اون ميزون سيتوياسيون ديال السوجي ديالك وعلى علاش غتهضر. غير هو اللي ما تحيدش من بالك هو انه هاد لانترودكسيون واخا انا كتبتها بهاد الطريقه راه كاينين بزاف ديال الطرق. راه ممكن دير كيستيون، ممكن تخليها هكا، وممكن تدير بزاف د الطرق اخرين. يعني ما تحصرش راسك في هادشي اللي غنوريك. واخا راه في لي فيديو الجاي ان شاء الله غنوريك طرق اخرين ديال الكتابه ديال لي زانترودكسيون باش تانريشي فوتر باجاج. ensuite غنمشيو لو كور دو لا برودكسيون د ليكري. انا اعتمدت، خصك اللي تعرف انه ممكن تعتمد ان بلان اناليتيك و ديالكتيك. اناليتيك يعني كتبدا تبني على افكار كتديفوندي من الاول، تتكون مع واحد الكوتي وكتبدا تدافع عليه، تتكون نوتر بمعنى اصح. بالنسبه للديالكتيك تتكون نوتر ولكن تتعطي الاراء ديال وحدين والاراء المعارضه ديالهم في داك السوجي ياك. ومن بعد في الكونكلوزيون عاد كتقول الراي ديالك الشخصي. يعني ما تمشيش فاش تشوف الكاستيون que pensez-vous la donner votre point d'avis، ما تكتبش لافي ديالك من الاول، خليه حتى الاخر كتقول ها شنو كيقولوا لي زان وها شنو كيقولوا لي زان. المهم
انا في هاد لو تكست قررت انني نستعمل ان بلان اناليتيك واللي غنكون فيه انا مع ان ليكول ولينيورونس هو السبب الرئيسي ديال ليكري. Alors, commençons par le commencement et je vais vous lire. En effet, en effet, la plupart des ignorants sont analphabètes, c'est-à-dire qu'ils n'ont jamais fréquenté l'école et c'est là où réside le problème. Il montre clairement le rôle colossal de l'établissement qui se concrétise dans la préparation des jeunes citoyens en leur apprenant non seulement à lire et à écrire, mais aussi à leur acquérant les méthodes d'analyse, la manière de réfléchir et l'espoir de franchir l'avenir. Bref, l'école est une institution qui vise à former de bons citoyens, c'est-à-dire des individus équilibrés, pondérés et bien intégrés dans leur entourage. En revanche, si كما شفتوا دابا هانتا الباراغراف الاولى راه قلت فيها واحد ليدي وعاودت بديتها بان افي ياك، ومن بعد قلت ليدي ديالي، وباش نزيد نطول شويه في الباراغراف ديالي ما يجيش داكشي صغير بزاف درت بغاف يعني اختصارا لداكشي اللي قلت في الاول، وقلت الفكره بشكل اخر ياك. وساليت مع هاد لاباراغراف ومع هاد ليدي غندوز للباراغراف الثاني وبديتها En revanche, si on fait une simple constatation à ce problème dans une communauté arriérée, on trouvera que tous les crimes y sont représentés, de cela. Il est facile de lier la plupart des crimes à l'ignorance. شتو كيما هنايا عاوتاني راه خليت درت الباراغراف اخرى وخليت لا لينيا ودرت لكم ايدي اخرى. الوغ في الاخر هنايا درت البوين دو فيو ديالي، ولكن بواحد الطريقه انني في نفس الوقت كان ديفوندي ليدي ديالي لحقيتاش ممكن ما نعطيش ليدي ديالي ناشفه كما كنقولوا de mon point de vue ولا شي حاجه بحال هكا. المهم في هذا الباراغراف هانتوما par tout cela et par bien d'autres choses encore, par la façon par laquelle forge et forme l'individu, par les outils nécessaires qu'elle lui donne pour affronter courageusement la vie, je peux dire que l'établissement scolaire est une mère qui nourrit ses enfants de son lait. Elle leur apprend 1000 ruses pour affronter leurs problèmes. Voilà pourquoi il est vital et indispensable pour la continuation du bien-être. La continuité plutôt du bien-être. هنايا كما شفتوا درت mon point de vue ودرت في نفس الوقت واحد ليدي باش تعزز ليا الافكار اللي دافعت بهم على الفكره ديالي ان فريمون ليكول ضروريه باش نحدو من ليكري. اي فوالا، غير حاجه مهمه اللي ما تنساوش هو هانتوما الشكل والالوان. ما نيزيتي با انكم تستعملوا الالوان. الكوتي استيتيك راه تري امبورطون لحقيتاش هو اللي كيخلي المصحح انه يقرا ماشي يتشوق انه يقرا لك البرودكسيون ديالك. وزائد ولا بد تبدا تكون عندك انطلاقه زوينه في الانترودكسيون، حاول تعطي احسن ما عندك. باراغراف الاولى حتى هي ولي زيدي خصك تبدا بهم بالتدريج. مثلا الا كانت عندك شي ايدي تري فور خليها حتى الاخر. والبوين دو فيو ديالك حاول ما امكن تكون نوتر، ما تعطيش بوين دو فيو يكون نيت من عندك زعما من شنو انت كتحس. حاول تكون نوتر قدر الامكان، سورتو الا كان شي سوجي مثلا على ليكول بوبليك و ليكول بريفي ولا شي حاجه بحال هكا. الوغ
سايونارا، ونقول لكم موعدنا فيديو جاي غنوريكم طريقه اخرى باش تكتبوا برودكسيون اكريت. والنصيحه اللي نبغي نقول لكم هو انكم هاد البرودكسيون ديكري عاودوا كتبوها وقراوها مزيان وكولوريو حتى نتوما دوك لي فراز لي امبورطون لي مو اللي ممكن يعاونوكم، وبداو تحاولوا تستعملوهم. واهم حاجه هي انك تحاول تكتب هاد السوجي، وعاود حاول تكتب حتى انت بنفس الطريقه باش تشجع راسك. الله يعملك حتى تكتب تبدل غير جوج كلمات مثلا في الانترودكسيون ولا هذا باش تقد تكتب شي حاجه. لحقتاش الا ما حركتيش يديك راه ما تقدش تكتب. نهار ريجيونال ما غيجيوكش لي زيدي كيجيو بكثره الكتابه، ماشي بانك غير كتقرا ولا سميتو. والباجاج راه هكا كيتكتسب. الوغ استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وسايونارا اي ابيانتو.